الحياة في القطب صعبة جدا، والكائنات الحية التي تعيش في تلك الأماكن تمتلك أنظمة خاصة في أجسامها تستطيع بها مقاومة الظروف الصعبة. ومن بين هذه الكائنات نجد الدب القطبي. يمتلك الدب القطبي في جسمه شعرا، وتوجد في أقدام رجله مخالب تجعل رجله لا تتزحلق على الجليد، وهو يستطيع أن يجري بسرعة كبيرة. وتوجد في عين الدب القطبي معجزة كبيرة صممت انسجاما مع البيئة التي يعيش فيها. توجد في عين الدب مصفاة خاصة، وهذه المصفاة الغشائية تقوم بوظيفة النظارات الشمسية، وبالتالي تحمي الدب القطبي من خطر عمى الثلج. وأما أكبر مشكلة في هذه البيئة الباردة فهي تدفئة الكائن الحي لنفسه، غير أن هذه المشكلة حلت بتصميم دقيق جدا. إن الطبقة الدهنية التي توجد تحت جلد الدب القطبي ويبلغ سمكها 10 سنتيمترات توفر قدرا كبيرا من الحرارة، غير أن التصميم الحقيقي يكمن في تكوين شعر الفروة لديه. يمكن للدب القطبي أن يغير شعر فروته الطويل بشعر قصير، فالشعر الأبيض الطويل يكون شفافا، وعندما ينعكس الضوء على هذا الشعر تظهر الدببة بيضاء. وهذه الألياف الشعرية الطويلة تقوم بوظيفة الأنابيب البصرية الدقيقة، بحيث تأخذ الحرارة إلى الداخل ولا تسمح لها بالخروج. فالحرارة التي تؤخذ من البيئة يتم امتصاصها بشكل كامل، ثم تنقل إلى جلد الدب، ويكون لون هذا الجلد أسودا دون أن يفقد أي شيء من الحرارة. وهذا النظام الخارق الذي يوجد في جسم الدب القطبي يجعله يحافظ على الحرارة ولا يفقد منها أي شيء، حتى أن الكاميرا التي تعمل بالأشعة تحت الحمراء عندما وضعت لمراقبة الدب أظهرت الدب في اللون نفسه مع لون الجليد، والاستثناء الوحيد هو الهواء الذي يتنفسه الدب. وباختصار فالله تعالى خلق الدب القطبي منسجما تمام الانسجام مع البيئة التي يعيش فيها، وهذا التصميم الموجود في جسم هذا الكائن دليل آخر على خلق معجز. تكيف الدب القطبي. يتميز الدب القطبي بعدة ميزات تساعده على التكيف في بيئته وممارسة نشاطاته المختلفة، وفيما يأتي نبذة عن أهم تلك المميزات. تنظيم درجة حرارة الجسم. يساعد الفرو السميك المعزول والذي يغطي جسم الدب القطبي وطبقة الدهون السميكة المتراكمة تحت جلده على تكيفه مع البيئة القطبية المتجمدة، إذ يمكنه المحافظة على درجة حرارة جسمه بحدود 37 درجة مئوية، وكذلك فإن تكيفه الذاتي يعتمد على مكان تواجده، إذ إنه يتكيف من خلال الفرو أثناء وجوده فوق الماء، ويتكيف من خلال طبقة الدهون السميكة أثناء تواجده تحت الماء. ويشار إلى أن سمك هذه الطبقة الدهنية يمكن أن يصل إلى 11 سمن، وتزداد كلما زادت سمنة الدب القطبي. يوجد فرون في الجزء السفلي من قدم الدب القطبي، وذلك لمساعدته على التكيف مع شدة البرودة، كما يمكنه من المشي بشكل جيد وسهل على الجليد. ويسعى الدب القطبي للحفاظ على درجة حرارة مناسبة لجسمه، لذا فإنه يتخلص من أي حرارة زائدة عن طريق أجزاء معينة في جسمه مثل الأنف، والأذنين، والفخذين، والكتفين، ويعزى ذلك إلى أن تلك الأجزاء تكون غالبا خالية من الفرو أو لها أوعية دموية قريبة من الجلد، كما تمكنه السباحة أيضا من التخلص من الحرارة الزائدة. هل يمكن للدب القطبي العيش في بيئة دافئة؟ أشار علماء الأحياء إلى أنه من غير المرجح أن يعيش الدب القطبي في بيئة دافئة، كما أشاروا إلى أن ظاهرة الاحتباس الحراري تفقد الدب القطبي موطنه وبيئته الطبيعية الباردة، مما سيكون سببا في انتقاله نحو الجنوب باحثا عن غذائه، وهو بذلك ينافس سلالة الدب الرمادي في بيئته.
السباحة يجيد الدب القطبي السباحة بمهارة، فهو يستطيع قطع مسافات طويلة عبر البحار والخلجان دون عناء وبسرعة كبيرة تصل إلى 10 كم/ساعة، وهو بذلك يفوق سرعة الإنسان في السباحة 3 أضعاف تقريبا. ويجدر بالذكر أن الدب القطبي يمكنه إغلاق أنفه وهو تحت الماء، مما يساعده على السباحة. الغوص يستطيع الدب القطبي أن يغوص بشكل سطحي وغير عميق عند مطاردته لفريسة أو بحثه عن الطعام، فهو لا يغوص لأعماق كبيرة، إذ إن العمق الذي يغطسه لا يتجاوز 3 إلى 4.5 ميم تحت الماء، ويمكنه البقاء تحت الماء لبضع دقائق، إلا أن العلماء لم يتمكنوا من تحديد أطول مدة زمنية يستطيع الدب القطبي أن يقضيها في الغوص، كما أنهم قدروا عدم احتمالية تواجده على عمق 6 متر أو أكثر. وحتى الآن تعد أطول فترة قضاها الدب القطبي في الغوص دون الصعود إلى سطح الماء هي 3 دقائق و10 ثوان، إذ تمكن خلالها من قطع مسافة تتراوح ما بين 45 إلى 50 ميم. 2. التمويه يلعب لون الفرو الأبيض الذي يغطي جسم الدب القطبي دورا مهما في تكيفه مع بيئة الثلج والجليد البيضاء، إذ يساعده ذلك على الاختفاء من الأعداء والتمويه. التمويه يلعب لون الفرو الأبيض الذي يغطي جسم الدب القطبي دورا مهما في تكيفه مع بيئة الثلج والجليد البيضاء، إذ يساعده ذلك على الاختفاء من الأعداء والتمويه.
غذاء الدببة القطبية. تتغذى الدببة القطبية بشكل أساسي على الفقمات، وعندما يكون هناك وفرة في الغذاء تكتفي الدببة بتناول شحوم الفقمات عالية السعرات الحرارية التي تمكنها من تكوين احتياطات الدهون، وتساعد في الحفاظ على درجة حرارة أجسامها، حيث تحتاج الدببة إلى 2 كغم من الدهون يوميا. وفي حال عدم توفر الفقمات تتغذى الدببة على ما تجده من أسماك وطيور وحيوانات الرنة والقوارض والبيض والتوت ونفايات البش. تمكن الدببة القطبية من العيش في المنطقة المحيطة بالقطب الشمالي شديدة البرودة بفضل الفراء الأبيض الدافئ الذي يغطي جسمها، وبفضل غذائها عالي السعرات الحرارية والذي يتكون بشكل أساسي من دهون الفقمات. وتتمكن إناث الدببة القطبية من إنتاج حليب عالي الدسم يساعد صغار الدببة على النمو بسرعة واجتياز فصل الشتاء القاسي، لتبدأ بعدها بالنشاط والحركة مع بداية فصل الربيع.